الشاي يا دكتور، كده يبقى 9 شاي. حط عندك وروح انت غور في 60 خراره، انت هتعد علينا انت راخر. كمان 9 شاي ده كلام برضو. انا عجزت يا تامر، تعبت وشقيت، وانت عارف ان طلباتكم كتيره ونهت كمان، يعني مش مخليه مخلص عليا اول باول، وانا كمان لازم اسد ومش عايز اقصر في حاجه. يا تامر يا حبيبي، ده كل اللي انا باخده ب 50 مللي. بس بتاخد كل يوم يا بابا، وهو ده الخطر. الله جمالك يا تامر يا اخي، ما تروح تشوف شغلك ولا تروح كليتك وتشوف انت عايز ايه؟ انت عايز مني ايه؟ حاضر.